السلام عليكم. أكثر من بنت طلبت مني طريقة رسمي لحاجبي. كل اللي نحتاجه جل كريمي باللون البني، وهذا اللي أنا أستخدمه من ماك وأحبه. ممكن تلقون بديله من ميبلين، من كلينيك، من بوبي براون، أو حتى من كراج الهندي. الشغلة الثانية اللي نحتاجها شادو باللون البني المايل على رمادي. أبيكم تلاحظون بداية الحاجب، تقريبا الحواجب بدايتها تكون شعر فيها خفيف، الشعر يكون صاعد لفوق. هذا المكان اللي نحتاج نحط فيه الشادو البودر. شغلة أحب أسويها دايما كيم كارداشيان تسويها، إنها ترسم برا حدود حاجبها من فوق، خصوصا عند الكسرة. هذه الشغلة تخلي وجهها مشدود مو ذابل. الحين كل اللي لازم تسوونه إنكم تكونون دقيقين وانتم ترسمون حدود الحاجب، يعني لا تطلعون لبرا، خلوا ايدكم ثابتة، ثبتوها على الدرج وانتم ترسمون. باقي الشغل كله تملية فراغات. لا تخلون الشكل يصير قاسي. الزوايا اللي نحتاجها كلها دائرية، يعني الكسرة ما نبي نسوي كسرة حادة. خلصنا من موضة التشاينيز، خلصنا من موضة حواجب لازقة من بعض. الحين الحواجب تكون طبيعية أكثر، نهايتها تكون مو نازلة وايد، تكون تقريبا مرفوعة. الحاجب يبدي عريض ويضعف يضعف يضعف، أهم شيء تكون نهايته ضعيفة. بعض البنات يكون حواجبهم بعرض واحد، بس دايما المفروض تكون نهاية الحاجب ضعيفة، ما يصير حواجب نهايتها أمتن من بدايتها. الحين راح نحط الشادو. راح استخدم الفرشة المايلة من ماك، والشادو كورك من ماك، وايد أحبه، يعطي شكل طبيعي أكثر. اللي راح نسويه راح نلون بداية الحاجب بس. هذا الشكل هذه الطريقة قصدي راح تخلي شكل حاجبي طبيعي وايد. لاحظوا معي عادي، بس قاعدة ألون حواجبي من قدام، قاعدة أملي الفراغات. إذا مليتها بالشادو، حتى لو مليتها عدل، مليت كل الفراغات، الناتج النهائي راح يكون وايد شكل طبيعي. نحاول ما نحط الشادو على نهاية الحاجب عشان لا يصير لون الحاجب مغبر. طفيت الليت عشان تشوفون شكله، تلاحظون انه طبيعي. والحين أكمل بالمسكرة وأرد لكم مرة ثانية. هذه هي النتيجة النهائية مع الحواجب. وبس كذي نكون خالصين درسنا. للبنات اللي يسألون وين أحسن مكان يسوون فيه الحواجب، راح أقول لهم طالعوا الديسكريبشن بوكس تحت. لا تنسون تسوون لايك وتسوون لا تنسون تسوون لايك وسبسكرايب حق قناتي.